Mappe. Et jaa varaa. Allahinna, mä ajattelin, että keikka sairas hyksyttää yksiden kiinnolla vahvia. Daru on jäkka. Mä oon täällä hankin syttöö, sä ajattu pallega aleen. Vigil dabar hei. Afaa mä oon kateltu. Jäädä. والله يا الرحمن انت صاير مالك حل بده شوف دي دبر هي دونا دونا يا شوف الياجر وينه الياجر تحت الياجر داخل اوبجكتيف عن ورا هذا السياره الصفراء ورا السياره البيضاء كان قريب كان ترى قبل شوي ما ادري من الاخير فالكري ما دروانت دروانت ما ادري دمجت بالهذا الياجر مدمج ها عندك تركب حمديش وينهم متاكد تركب على السياره ده هو عند الدرج عندكم درونه صح شوفوا خلوه عند درونه بدي انزلها يبا ماي مو عند الاوبجكتيف اوه يا رحمن جوشك. رحمن شو والله ان بالكالي اصفق لك مالك حل بالكالي والله كم جبت 3K صح؟ فلاف